الخير يا جماعة. اليوم عندنا تحدي فنشوف مين اللي بيفوز. راح يكون تحدي بيني وبين ديما وبين زين، واللي بيخسر شو بده؟ بنقرر بس توصل. فخلينا نشوف شو راح نسوي هلا. Need one more chance, oh baby. Let me show you. I need one more chance, oh baby. All I need, I need one more chance, oh baby. Let me show you. وصلنا على I الحلبة. need one more chance, oh. يا حبيبي اخوان، هي الحلبة متسابقين، لازم الواحد يكون شاطر كثير بالكارتينج عشان يبلش يكون فورمولا. بسم الله ما شاء الله يا اخوان، هذا صورك. زين بيتدربوا هون. زين زين، هلا في تحدي، اللي بيخسر ايش؟ هلا بنقدر نفوت كلنا؟ يا اخوان system، خلينا نحط ال GoPro. خلاص طبعا احنا 6 اشخاص، انا طبعا لازم اكون هون، يعني group 1 يعني right. انا في مطار طبعا الطيارات. 3, 2, 1. Baby, all I need, I need one more chance, oh baby. Let me show you. I need one more chance, oh baby. All I need, I need one more chance, oh baby. Let me show you. I need one more chance, oh. All I need. هون راح تكون اللعبة ال group هذا ضد ال group هذا. انا جايب 3 point، 3 لفات قصده صح؟ لا مو 3 لفات، 3 points. يعني اللي اسرع شيء انت، يعني انا بعدين ليه. okay، يعني انا اسرع واحد بعدين ترى بعدين انا فريقي عقم شوي. هاي مين هاي؟ هاي زين العقم. okay وين ديدي؟ هاي ديدي. شعرك بوشة بوشة، حكيت لك على الاخر. ولع الدوري، ولع الدوري. انا 5 total، انا وتالا تقريبا نفس الشيء. هون ديما 5 total، ديما الفايزة؟ لا احنا 5 5 5 5. احنا اربعتنا كلنا نفس ال point. ديما للاسف عملت sacrifice، راح تلعب مع تالا ولين العقم. هلا انا وتالا وزين راح نلعب ضد بعض، نشوف مين اللي بيفوز. ديما طبعا اول وحده مع الاطفال كطفله. سارة عمرها 10 سنين، فازت لين العقب. مع الثاني سارة جابت الثاني. ديما الأولى. ايش ولا لين؟ وقع. شفتيها وهي بتخبط؟ صار ايش بده زين؟ بده يدفع. اذا هيك ما راح اخسر لانه راح ادفع. خبطت خبطت. هلا انا طبعا راح اكون واقف على هذا رقم 1 هون. وانا بقلب السيارة، وانا بقلب السيارة، وانا بقلب السيارة. انا مسكت تليفوني اخر شيء قعدت اصور من الزهق، انستغرام وتيك توك ويوتيوب، وبعمل هيك scroll down. مين اللي فاز؟ يلا نيجي هنا عشان ناخذ صورة. بدنا نقرر شو؟ يوغي boost، يوغي boost، يوغي boost. هلا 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 في اليوغي boost. اخوان هذا اذكى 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 شيء في الدنيا، هذا اذكى بوظه، بوظه اليوغي boost انا بالنسبه لي. كلود مع strawberry blueberry ونوتيلا رسميا، يعني هاي بتجيب الراس هيك بتصير تعمل بس. هلا رح نشرب مي. اخوان هذا هو يوغي boost. طيب احنا طبعا في عندنا اكثر من نوع، ناخذ شوكليت. ديما نزليها وسأقول لك stop stop. ها stop. هاي كافية. يلا طبعا نعمل skip هون ونخش.